سالي يا جماعة، شنو احوالكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديدة في الشانل متاعي. اليوم حبيت نعملكم اون نوفيل فيديو خاطر الصيف قريب يوفى ديجا تو فان اوت والطقس بدا يبرد. حاسين منعرفش علاش حسيت الصيف قريب يوفى وكل شيء. قلت نعملكم فيديو نوريكم فيها شنو ما اكثر حاجات اللي صلحولي وبالحق حسيتهم اون تري بون افير في الصيف السنة، معناها صيف 2018. بون يلا خلينا نبدا نوريكم بالحاجه وان شاء الله تعجبكم الفيديو. واذا كان عجبتكم ما تنساوش باش vous abonner للشين اي سورتو تحطوا جيم. بالنسبه للبحر اكثر معناها ديزارتيكل اللي بالحق حسيتهم طياره وكل مره معناها نمشي للبحر نستعملهم ابار بيان سور شابو الباراسول. ودوكم ديجا عملت انا اون فيديو سبيسيال على الساك دو بلاج، كانكم انتريسي امشيو شوفوها. مي سينون فوالا شنو ما فريمون حاجات اللي فريمون صيف كامل ما نحيتهمش معناها من ساك الطياره. الحاجه الاولى اللي هي هذوما لي صندال. بوركوا هما بالحق انديسبونسابل طياره، خاطر في الصيف تستعملهم كسوا في الدار كسوا في البحر والا في البيسين بور ايفيتي انها تزلق. حتى في الدار انا اللي ساعات نعبي لها بانو ولا نخليها تلعب معناها بالماء، ولا ساعات لقاني انا نسيق في البركون وهي تجيب حذايا ولا حاجه كيما هكا نلبسها السنيده الهذيا ان بلاستيك وما يزلقش طياره على الاخر. وكي كنبدا متهني عليها حتى كيف مشينا مره للوتيل لبسهولها هكاك على البيسين، نبدا متهنيه وما نديش خايفه لا تزلق، خاطر الصغار يزلقوا فاسيلمون ونجموا يتيحوا كل شيء. وشليكه هي عندها شليكه اون بلاستيك، اما شليكه تنحيها ديما تغفلني وتنحيها. باغ كونطخ هذايا فوالا ما تنجمش تنحيه ونبدا ترانكيل. دونك فوالا صنديل بلاستيك حاجه سامبل، اما هي بالحق طايره على الاخر. الحاجه الثانيه اللي هما لي براسار. لي براسار بيزارمون انا من الاول ما كنتش حاططهم في مخي معناها الصيف السنة، حتى ديما هي ليلي مازال ما عملتش العامين ومازال صغرونا بتاتخ العام الجاي نشيلها لي براسار والسنة نخليها بالشامبغير. يا اخي مشينا لدار عمتي وقالت لي راهو ملي هما صغار لازم تناسهم معناها فماش عمر تناسهم باللي براسار. شديت لها هذوما زوز وجربنا. من الاول بون قعدت خايفه كي شده فيا العمى الاولى العمى الثانيه، من بعد فيسا عما تسرحت وحسيت العمات الاخرين تقولي سيبني تبارك الله معناتها تعوم حدا في الماء كاريمون بيديها وكل لا بري كونفيونس وتشيخ معناتها تبدا اون كونتاكت مع الماء بالكدا خاطر لي شامبغير الاخرين ما تمسش الماء معناتها تلقاها كي دايره بها ويديها بعاد وكل مش كيما تبدا كلي معناتها في وسط الماء تعمل جو اكثر. بيان سور انا بحذاها انا وبوها وكل شيء نبداو بحذاها امبوسيبل معناها نخليوها وحده ديجا ما تطولش معناتها وحده في سامي البيغ ليكيليبر. مي كوميم عجبتني الفازه وعجبوني خير من لي شامبغير. سنه ما حطيت ليش شامبغير جمله صيف كامل باللي براسار. هذوكم متباش البحر وبيان سور ليكران سولير. بون ما نحبش نحكي ياسر على لي برودوي خاطر حكيت عليهم برشا في لي فيديو الاخرين. مي سينون فوالا ليكران سولير هذا نتاعي هو نتاع فوريفر ديجا قريب يوفى. هذايا عجبني خاطرو كبير والابليكاسيون نتاعو سهله و فوالا يلي ناتوريل ما فيش برشا دي برودوي شيميك والحمد لله ما صار لها حتى بروبليم معناتها من الشمس صيف السنه لاباس. هذوكم هما باش البحر. سينون في الحوايج وكل شيء جست باش نوريكم حاجه بركه اللي انا عجبتني و ان فيت عاملاه والسنه انا نستعمل فيهم. هما لي بتي شورت هذوما فريمون بالحق طياره على الاخر. انا شريتهم عامناول ولبستهم لها عامناول من كيابي وقعدوا يجيو قدها حتى كشي لسنة. ان فيت هما 2 ans انا شريتهم كبار قعدوا يجيو قدها لسنة. هذوما براتيكمون صيف كامل بيهم ليلي ديجا فوفي لو ريماركي في لي ستوري وفي التصاور في الانستغرام براتيكمون صيف كامل بيهم خاطرهم قطن مرتاحين على الاخر وفيهم دي كولور تري تري سامبا يمشيو مع كل شيء. وخير من انا ما نحبش هكا لي شورت جين سورتو في الصيف معناتها يسخنوا تبدا ماهيش تري اليز في لي موفمون تاعها. ديما جو بريفير حاجه قطن تبدا ارتاح حاجه بوسيبل خاطر في عمرهم ما يركحوش والدنيا سخونه وكل شيء. باغ كونطخ هذوما فريمون طياره على الاخر. دونك لي تروك اون كوتون كيف من هكا. سينون في لي برودوي دو سوان مانيش باش نوريكم زاده برشا لي برودوي. جوست عندي هذايا الاو نيتوايونت عجبتني بالقدا الفكره نتاعها خاطر ساعات لقانا نهار كامل البرة وليليا تعرق
تعمل لك العرق هذوكم في لي بلي وكل شيء. هذايا كو سوسوا بيدي والا بطريف قطنه كيف جي با الطون معناها، والا جو مبو با نعمل لها دوش نولي هكا نفرشكها بهذيا، والا عندي زاده الفابوريزاسيون هذيك الاو رافريشيسونت نتاع فوريفر زاد نعمل لها بيها كي تبدا سخونه والا نحسها عرقت برشا معناها تفرشيكا في عود الدوش. حاجات هذوما تحفوني. سينو فما زاد العطرشيه باهيه ساعات نهزلها معايا. حاجات هذوما نتاع الصيف معناتها نتاع تفرشيك. الاخر اللي ما حكيتش عليه قبل في لي فيديو نتاعي ويظل لازمني نحكي عليه على خاطرو طياره وانا ما نجمش نعيش بلاش بيه، اللي هو هذايا لو ترمومتر اللي في الاذن. هذايا انا خديته نتاع براون، خديته دوب ما تولدت. ان فيت هما فما برشا، فما اللي تعمل في الجبين وفما اللي في الاذن. انا خديت هذايا اللي في الاذن ولا دونك رغم اللي هو غالي وانا من الاول استغليته على الاخر خاطر يعمل في 100 دينار هكيكا واستغليته وكل قلت بون ترمومتر معناها وكل. مي عندي صاحبتي فريمون شجعتني عليه على الاخر، هي عندها منه قالت لي يا بنتي اشري وش عليك يا اخي. جي انفستي فيه وجاب ربي معناها جي انفستي فيه على خاطر طياره على الاخر. توا هذايا وين ما نمشي ديما في ساكي. والسنة مرضت مرتين هكاكا في الصيف اللي ببروده هكا وكل، ديما انا نبدا اي معناها تبدا ترعش هكا على سخانه ماذا بيك كل درجه تقيس كل ربع ساعه او كل شيء. وبدات خافيك الترمومتر الاخر تبخل باش تنحي الكوش، تعاود تنظف وتعاود تنحيه وتعاود تلبس الكوش اشاك فوا. بدات معناها مش كيما معناها سي با سي براتيك سورتو كي يبدا البيبي راقد. خاطر هذايا حتى كي تبدا لي راقده حتى كل درج معناها كاين عيني جوست تنزل على الفلسه تحط في الاذن يعطيك تمبيراتور. ابري انا نزيد 0.5 اشاك فوا وكا هاو معناتها. معناها حتى كيف نبدا نشك اللي هو قليل معناها ونحب ناخذ حاجه فريمون اكزاكت نمشي للترمومتر الاخر ريكتال. مي معناتها جينيرالمون باش نعرفها طالعه والا طايحه سخانه هذايا الطياره على الاخر. ودايوغ نستعملوا فيه حتى احنا معناها في الدار انا وبوها وباش يقعد معناتها يقعد حتى لين تكبر وحتى معناها بور توت لا فامي. دونك جو بونس اللي هذايا بالحق من احسن الحاجات اللي انا انفستيت فيهم. باش تعدى لي زارتيكل نتاع الكوجينه معناها تو سكي ماكله وكل حكايات هذوكم. شنو اكثر حاجات عجبوني في السنه؟ اكثر حاجه اللي باش نحكي عليها اللي هو البافوار هذايا. دونك ليلي سي في سنة براتيكمون ولات تاكل وحدها، نحطها في كرسيها ونخليها تلبز وتبدا ولات تعرف شويه هكا تشد المغرفه تشد الفورشيت نعطيها غله تاكلها في يدها وكل شيء. نحب تتعلم تاكل بالكدا وحدها. وبالبافوار العادي كل شيء يتيح معناها في حجرها ويتيح في القاعه وكل شيء. باغ هذايا كيف لبسولها حتى كيف الطيح يتيحوا في البوش وبعديك هي اما تاكلهم تعاود تهزهم هي وتاكلهم. ولا انا هذيا جست نغسلها بالماء ولا ساعات نمسحها معناها سهله على الاخر. وبعديك ننشرها في القطار اي سي تو. هذه بالحق تحفون برشا في الكوجينه وديجا ما عادش نستعملهم ياسر انا الاخرين القماش خاطر مرجع فيهم معناها يتغسلوا ويتمسخوا كل شيء. وهذا ظهر لي تري براتيك بارابور aux autres bavoirs سورتو العمرها هي معناتها. في الميكلا شنو اخر الارتيكل الدبوزه هذه وريتها لكم في الفيديو دو بلاج طياره خاطر سني ليلي حسيتها تشرب بها برشا معناها نعبي لها وساعات اكثر ما شطر تكملوا معناها في صباح ولا حاجه هكا. اون بليس نحط فيها ساعات سيتروناد ساعات انفوزيون حاجات كيما هكايا وتشرب بالكدا. هذه ردتها تشرب بالكدا حسيلو اللي بالباي وهي تبدا شيخ عليها تعرف تحلها وحدها وتسكرها وحدها وكل شيء وتتسكر مليح. دونك اللي تري براتيك ديما مطيشه في الساك كسوا في البحر كسوا باش نخرجوا جوست نعملوا دوره اي حاجه هذه ديما معنا. ديجا تصور نتاعها بداو يتفسخوا هي تالمون نهار كامل وهي مسكينه كلت على راسها. قرا اللي تحفنا زاده واكتشفتها السنه وعجبتني في الصيف واستعملتها بالكدا هما هذوما تاع الجلاس. دونك وريتها ديجا اما سور انستغرام انستا ستوري عملت لكم وريتكم مره عملت بها جلاس لا بروميير فوا اللي عملت بها جلاس. مي بعديك وليت ديما نستعملها طياره على الاخر. ان فيت في جيون انا خدتها وقتها عجبتني ماهيش غاليه برشا نسيت بقداش نسيت اما ماهيش غاليه برشا. اما تحفونه ان فيت نعمل جلاس بيو في الدار بالغله جوست غله هكا هاو نختار غله ونرحيها ونحطها فيها هذوما لي 4 تروك وتحط هذيا
ومن بعد تعطيك دي كون هكايا فيهم كيما جو كونجلي معناتها تحفونه على الاخر. انا عملتها بالدلاع وعملتها بالخوخ، معناها عملت هذولي دلاع وبنان، عملت خوخ وبطيخ حسيلو هكا، معناها كل مره عملت دي ميلانج اللي تموت عليها تكملوا الكل وحسيلو، وانا بيجي ناكل معاهم بوها ياكل معاه. وعمري ما خديت لها كلاس من الشارع، كان شي هذوك اللي بول هذوك ساعات ناخذ لها تاكل معايا. اما هذوما لي سوربيك اللي يبداو لونه احمر لسانك يولي اورانجي ولسانك يولي غوز امبوسيبل نشري لها منهم. باغ كونطخ هذه طياره معناها سي اون بون التيرناتيف، لا في الكولورون لا في سكر لا في حتى شيء، نعملوا لها انا وهي شيخه وتموت عليها. سينو في الماكله باش نحكي لكم على الفلوكون دافوان اللي انا سنه وليت بالحق ما يتقطعش هذايا من الدار، كسوا لي والا لينا احنا زيدا ناكلوا منه برشا برشا برشا. اما لي زيدا نعملوه لها اون فيت الفلوكون دافوان هذايا في عود الفارينه نرحيوه لها بالكدا يولي فرينه ونعمل لها بيه، يا اما بانكيك يا اما نعمل لها دي ميني جاتو. البارح عملت دي مفين هكا صغرونيت بالافوان، حطيت افوان وطري فارينه ومحلي خاطر لافوان ان فيت في برشا برشا فالور نوتريتيف، معناها نافع برشا بارابور للفارينه. دونك معناها كي سنستها انا بيه توا وليت تحبه، حتى معناها في عودك الغراندور وكل الحاجات هذوكم سنسوم بحاجات هكا معناها نافعين خير من الاخرين كلهم مسكر وكلهم دي برودوي شيميك. انا معناها بيرسونيلمون ضدك اللي السكر وكل الخرم هذيك بور لي بيبي. دونك هذيا لافوان هاني كل مرة نزيد نتعلم دي غوسيت جدد، يا ما نحطو فيه صحفة منفخ مليح avec دي فخوي حاسيلو معناها تحفونا على الاخر. هذايا اكتشاف نتاع السنة باش نخليه معناها على طول. سينو باقي معناها في الكوجينة وفي الماكلة وفي الحكاية هذوكم حبيت نحكي لكم على لي كومبليمون اليمونتير اللي انا وليت دو بلوز اون بلوس لهي بروحي في الحكاية هذيا، وساعة نعمل اون كور نتاع دي كومبليمون اليمونتير. حبيت نقول لكم علاش، على خاطر بالحق لي ماما ساعات تبدا تجيها الفشله وتتعب وميم حتى ساعات الدوخه وتبدا ساعات حتى اليومور معناها تبدا العصاب احنا نقولوا ما عندها من يدور الريح واقل حاجه تاثر فيها وكل شيء. هذيك راه مش كان متعب من زيد من الماكله، والماكله قد ما باش تاكل معناتها ديجا اذا كان نفرضوا انت تاكل على الاخر بالكدا وخضره وغله وكل يوم تعطي في بدنك اللي لازم، اصلا هي ماكلتنا ولات ناقصه، مش كما طمطومه نتاع اليوم كما طمطومه نتاع 10 سنين التالي، معناها ما عادش فيها برشا دي فيتامين كيف ما قبل وكل شيء. فما بالك انت واحد دا ما ياكلش. انا بيرسونيلمون يجيني دي بيريود مثل هي بروحي بالكدا في الماكله وناكل بالكدا وكل ما زاد يجيني سورتو في الصيف يجيني دي بيريود هم ناكل برا ما فطرتش ما تعشيتش برا اعمل عظمه وكسكروت، معناها مش ديما تلقاني لهي بروحي، وساعات تلمون نتلهي بليلي ننسى روحي معناها ما نبداش مركزه ياسر في الاليمونطاسيون تاعي. دونك باش نبدا ديما او موان متهنيه انه بدني ياخذ في الفيتامين وفي لي نوتريمون وفي لي مينيرو اللي لازمينو، نولي نعملوا دي كور نتاع دي كومبليمون اليمونتير. والحق معناها في ساعه نلاحظ فرق، معناتها راهو سي تري امبورطون انه بدنك يشبع بالحكايات هذوما ما يبداش ناقص. فما حاجات ياثروا ديريكتومون مثلا على الهومور، فما حاجات ياثروا ديريكتومون على التونسيون، فما حاجات على الشعر وكل واحنا ما نفيقوش نقولوا ستريس تعب وكل شيء، ما سي با توجور سا. راهو ساعات سي اوسي سامبل انك مثلا ناقص فيغ ولا ناقص مغنيسيوم وكهو، هذيك هي الحكايه. دونك ان فيت سنه وليت مركزه برشا مع الحكايه هذيا، وكل مره نختار هكا ان كومبليمون. حسيلو باش نعطيكم انا ان اكزومبل خاطر انا مش ديما تلقى عندي نفس الحاجات. بيريود هذيا ناخذ في المغنيسيوم مثلا، خليت هذيا نتاع بيوماك دي مغنيسيوم هكا في الصباح وفي العشيه نحط معناها واحده تحت لساني ونقعد نمص فيها ونحاول باش ما ننساش، معناتها خاطر المغنيسيوم باهي للمخ ونحي ستريس وتحفون بالكدا، معناتها المغنيسيوم اللي تري امبورطون للمخ وللاعصاب. وهذايا كملته لما حاله انا نتاع فوريفر خاطر في الكعبه. هذايا فيها البولين واللي هو معناها باهي للي عندهم الانيمي، اللي عندهم معناها فاتيغ ستريس حاجات والإيمونيتي طايحه اللي يمرضوا في ساعه وكل شيء حسيلو. وخديت زاده حاجات اخرين نتاع فوريفر، موحد باز دولو فيغا وفما حاجات اخرين. ناخذ فيغ زاده ساعه ناخذ فيغ خاطر انا مانيش انيميك مي معناها على ليميت دو لا ليمي ساعات الفيغ يتيح. دونك نعمل هكا
بيريود فيها فاخ و معناها سي بيان. انا جو لو في با، اما ننصحكم معناها ساعه تعملوا دي بيلون هذوكم باش تشوف اسكو الفيغ سافا وكل شيء، وعلى ضوء ذلك تشوف لي كومبليمون اللي تنجم تزيدهم. فما الفيتامين بي 12 اللي هي فريمون طياره على الاخر، الفيتامين بي 12 ننصحكم تقراو عليها وتشوفوا قداهيش هي امبورطونت وقداهيش ما فماش في الماكله. دونك براتيكمون لازمها تكون كومبليمون. حاسي لو بريفمون مانيش باش نطول عليكم، حكيت لي كومبليمون اليمونتير. جو فوز انفيت باش تعملوا دي ريشيرش، و جو فوز انفيت باش تركزوا شويه مع الحكايه هذه باش تشبعوا بدنكم. اوكي دونك هاو هذوكم هما الماكله ونتاع البحر نتاع الخارجات. غروسو مودو الحاجات اللي سني هكا نقضوني هكا شويه. واخر حاجه باش نوريها لكم هي السكادو نتاعي. هذا الساك دو مامون، حسيت لو وليت نخرج كان بيه في الصيف بالحق غراف معناها. حتى ساعات نجبد ساكا ما نجيب باش نهزو يا اخي، بعديك نبدل نهز ذي وكها، خاطر انا نخرج برشا وحدي مع ليلي ونبدا هاني هزيتها هاو طبستها وطيحت حاجه وكل شيء، وساكا ما يبدا على جنب يتيح لي، وساعات نهز لي والساك والبوسيت وكل شيء. ملي جربت هذوما لي بتي ساكادو هذا يشوفوا محليه ديجا دوغي معناها لي فاشن وكل شيء ومزيان وصغرون ومشيتش بلاصه. وكي نبدا انا معناها ليه هكا بجوج مويديا اوكوبي نحطو على ظهري، سي اوسي سامبل كو سا. تلقى فيه اون بلوس نحط فيه الكوش مثلا لهني تاع نقول لكم شنو نحط كي تشوفوا شنو في وسطو وسط الصنديق من البارح هذا. ما حطيتوش فيه بورتفوي، فيه كوش، وفيه لانجيت، وفيه بابي مشوار، معناتها يهز بالقدا. بعد ما نبدا انا نثقل روحي بكسا كمان هذيك اللي يقلق ويبدا يطايح وكل شيء. كي نبدا وحدي مع ليليا جو بريفير نولي نهز هذا. دونك هذوك هما الحاجات اللي حبيت هكا نوريهم لكم، جو بارطاج معاكم. جيسبيغ اللي عجبتكم الفيديو، واذا كان عجبتكم حطوا جيم، وان شاء الله نتقابلوا في الفيديو الجايه. تشاو.